السلام عليكم احلى المتابعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير على خير وصحة جيدة ان شاء الله. اليوم غاديين انا ونور للسوق باش تختار داكشي اللي بغات ان شاء الله. غنجيب ليها واحد الهديه. الصراحة ملي كان عيد الميلاد ديالها ما شريت ليها حتى حاجه، واليوم ان شاء الله قلت علاش لا نمشي ندي بنتي وتاخذ داكشي اللي بغات، ناخذ ليها واحد الهدية اللي هي زوينة وتبقى عندها. ايوا هذا ما كان. فين غادي نانا؟ نقول لهم السلام عليكم متابعين. المهم دات الماء حيت الحال كاين الصهد بزاف، كاين الصهد هنايا في البلاد بزاف. ايوا حنا غنتحركوا على بركة الله، كنتسناو هنايا transport تجي. صراحة اليوم سخون سخون نيت، اش غنقول لكم، بقاو معنا وما تمشيو فين باش نشارك معكم الهدية اللي غناخذ ان شاء الله. هنايا وصلت عند مول الحانوت كما كتشوفوا. هنايا غندير لكم واحد الطويره خفيفة. هنايا الصراحة عنده المكياج، عنده la crème، عنده داك المواد ديال التجميل، وعنده كذلك les valises، ها هما بالاشكال والانواع. الصراحة عجباتنا ديك les moutardes، ان شاء الله غناخذها للنور. هنايا كاين فيه الكحال، كلشي مهم، هذاك blanc cassé، les moutardes، المهم جميع الالوان كاينين. المهم الصراحة حتى ان شاء الله نسالي لكم الجولة هنايا، جولة خفيفة وظريفه على قلبكم. كما شفتوا هنايا عنده مواد التجميل، ها نور المهم نور شاده القرعة. هنايا مول الحانوت كيوريني هنايا الاشكال ديالو، قال لي شنو كاين، اختاري انتي الشكل اللي بغيتي. وهنايا عنده تاني واحد النوع اللي هو زوين ديال les valises ديال الجلد، هادو الصراحة غاليين شوية. ايوا صافي، مهم ناخذ حنايا على قد جيبي وعلى قد داكشي اللي بغيت. هذا مكاني احلى متابعين ديالي، تنبغي نشارك معكم كلشي. هنايا عنده المهم الكحول، عنده la crème، عنده العكار. خديت من عنده حتى واحد العكار صراحة، واحد العكار اللي هو زوين، عنده عكوره زوينين، عنده فازلين، عنده Dove، كلشي كاين، shampoing، bain douche، نيفيا، الصراحة كلشي كاين الحمد لله. هذا ما كان خص غير الفلوس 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 قريت. ايه والله يجيب اللي فيه الخير، الله يجيب الرزق ان شاء الله يا احلى متابعين ديالي. ايوا صافي دات انا ونسنعت خول ما الا يتحانت الطخ نبومان. صافي دات غير هادي ديك الباليزه نانسي ديالتي حلان عافاك اختار خطط صراحة les moutardes تعجبي طانور، تعجبها ودنتات عجبتها مزيان. قلت لها واش عجباتك؟ قالت لي اه ماما. انايا راه لبست ليها غير كسي واحد، كاين الصهد والحرارة والشميشه. ايوا صافي هنايا راه في الصيف هنايا في البلاد عندنا. ايوا توحشنا البلاد الصراحة احلى المتابعين ديالي. ايوا صافي هنايا راه كيوري ليا الصمطه ديالي، قال لي ها كيفاش كتهز، زعما راه ما فيه حتى défaut. ايوا صافي بعد ما رجعت المتابعين جبت معايا البقوله نصايبها ان شاء الله. هنايا راه كنقيها، راكم عارفين شوف فيه التراب بزاف، حيت الصراحة هادي راه ديال الجنان، كيلقطوها من الجنان، كيجيبوه من الجنان ولا الجرده عندنا هنايا طبيعية الحمد لله. ايوا صافي كنقيها هنايا، كنحيد ليه داكشي اللي ما مزيانش ونقطع ليه هذاك الغرس. ايوا صافي باش ان شاء الله نديرها في واحد البانيو نفزكها مزيان بالماء حتى تشبع الماء مزيان، تتحيد فيه داك التراب والرمله. ايوا صافي وغنقيها نقردها ونشاركوها مع المتابعين ديالي العزاز. الصراحة ما كنخبي عليكم والو، اي حاجة كنوريها لكم من طق طق. السلام عليكم. ايوا هذا هو الروتين ديال اليوم ان شاء الله، كما شاركت معكم قبيلة في الصباح فاش مشيت انا ونور للسوق، وشاركت معكم les valises، شاركت معكم ديك التدويره الخفيفة في داك الحانوت. صافي بعد ما جيت شاركت معكم البقوله باش ان شاء الله نقيها ونتعرفوا الطريقة اللي كندير انايا في الطياب ديالي. كندير ليه الكمون، المهم كنسلقها بعدا في الماء، كاين اللي كيسلقها في الماء، كاين اللي كيفورها في الكسكاس، كل واحد والطريقة ديالو. انا الصراحة كتعجبني تسلق في الماء باش حتى الا بقى فيه شي رملة ولا شي حاجة تقطر في ديك الرملة في التحت. ايوا صافي وعاد كنسقطرها في واحد الشبيكه ولا الكسكاس ديال البرمة. حتى نخليها تقريبا واحد نص ساعة حتى تنشف مزيان من الماء، ونعصرها من داك الماء مزيان وصافي، ونحك ليها الثومه وندير الكمون وشوية ديال التحميره والزيت البلدية، كتبغي الزيت البلدية بزاف وصافي، والزيتون والحامض المصير. ايوا صافي المتابعين، صراحة كتجي مع الحوت، كتجي هي مع اي حاجة، ولكن هي كتجي مع الحوت بزاف. ايوا هذه هي الطريقة ديالي اللي كندير هنايا. درتها كما قلت لكم قبيلة في البانيو، قلت لكم انا نفزقها في واحد البانيو كبير وندير ليه الماء مزيان تفزق صراحة حتى تحيد فيه داك الرملة وداك التراب. شوفوا السكرة فاش كنت نقطعها كيطيح داك التراب من التحت. ايوا صافي ان شاء الله غنديها دابا نغسلها بالماء حتى تغسل مزيان ونسقطرها. هيا حليت عليها الروبيني، غنحيد ليها هاد الماء الاولانية والثانية. المهم غنشلل نزيد ندير ليها بعدا شي ثلاثة تغسيلات ولا شي 4، حيت فيه التراب بزاف، راكم عارفين البلاد تيكون فيه التراب. ايوا صافي ها الوالدة كتنقي النعناع، حيت الصراحة جبناه هي والنعناع. ها نتوما النعناع تبارك الله كي داير ديال البلاد، تبارك الله ما شاء الله. هنايا راه كنقيو النعناع كنديروه في البانيو هنايا باش نديروه في الثلاجة، تبارك الله ما شاء الله. الصراحة ريحته تبارك الله كتعطي. ايوا هذا ما كان يحلى متابعين. ايوا هذا هو النعناع ديالنا بعد ما نقيته. ها نتوما كما الريحة ديالو زوينة زوينة بزاف الصراحة الله، غير ديال شي براد ديال اتاي وشي حرشه ولا شي حاجة تكون سخونة، يا سلام يكون هذا البراد مشحر على حقو وطريقو، دير فيه هاد النعناع هذا. ها نتوما شو هنايا راه ما غاديش نغسلو، حيت الا غسلتيه دغيا كيخسر. ايوا بعد ما تقطرات لينا البقوله كما شفتوا، هي الوالدة حتى هي الله يخليها ليا معاونين انا وياها كنقرضوها في الكراطه هنايا. ايوا صافي بعد ما غنقرضوها غنديروها تفور. الصراحة مازال ما عرفت واش غتفورها ولا غتسلقها في الماء. المهم تبعوا الفيديو المتابعين من الاول حتى الاخر ان شاء الله. ايوا صافي كنقرضوها هنايا والبانيو حتى هو محطوط. المهم الصراحة هي كتجي في هذا، كتجي في السليق احسن من التفوار. انا كنسلقها وكنديرها حتى خصوصا الا كانت كثيرة كنقطعها ونسلقها في الماء ونديرها حتى تسقطر ونفرغها ونقسمها في الماء في الميكات هكايا في الفريكو الا كانت كثيرة. الا ما كانتش ثاني كثيرة كنديرها كاملة. من الاحسن بنان الا بغى يخليها زعما هكايا كل مرة يدير شوية يخليها في الفريكو، يديرها في الميكات يخليها في الفريكو فيما يبغى يدير شي حاجة، الحوت ولا العدس ولا اللوبيا، شي حاجة ديال القطاني هكايا يقدمها معايا. المهم يشحرها هكايا في الزيت البلدية ويديرها، المهم يحطها مع الحوت ولا اي حاجة. المهم اللي قسم الله هذا مكان المتابعين. المهم هنايا كتقرض الوالدة. المهم هنايا قلت لها حتى تعيا ويعطيني حتى انا نقرض. المهم انا وياها معاونين الصراحة الله. وهنايا كنا كنهضروا ومقشبين. المهم هنايا البانيو تبارك الله ولا تيعمر. ايوا هذا مكان يحلى المتابعين ديالي. تنبغي نشارك معكم كلشي الروتين اليومي ونشارك معكم الحلوة والحاره. وبسلامه عليكم.